السلام عليكم. اليوم عندي افخاذ دجاج مقلية بالصلصة الحمراء. هنا عندي افخاذ دجاج، شوف شلون مثقبتهم بهالطريقة، غاسلتهم طبعا، نظفتهم مثقبتهم. هنا عندي نص ليمونة، عندي تقريبا ملعقتين أو 3 ملاعق خل، أي خل، تفاح، أبيض. عندي رشة فلفل أسود، ملح حسب الرغبة، عندي ملعقة صغيرة من الهيل، وملعقة صغيرة زنجبيل. هنا نخلطها ونحاول ندخلها بالأفخاذ، هاي التتبيلة. بعدها أتركها بالثلاجة، أغطيها وأتركها بالثلاجة. عندي هنا نص كوب نشا، وعندي ربع كوب طحين، وعندي ربع كوب طحين تمن، يعني الرز ومطحون ناعم. عندي نص ملعقة كوب صودا. نضيف قطع الدجاج، نضيف بياضة، نخلطهم كل زين بهذا المزيج. هنا هاي صغيرة راح أحولها بالطاسة مالتها مال الدجاج حتى أخلطه براحتي. بالطريقة هاي. هنا بعدها راح ننتقل على الطباخ حتى نقليه. هنا خليت زيت هواي بالطاولة وصار حامي. هسه راح ابدي انزل بقطع الدجاج. هنا راح نقليه شوية، يعني تقريبا 10 دقايق ونطلعه، يعني راح نعيد نقليه مرة ثانية. هنا نقلبها على الجهة الثانية.
أهم شي يكون الزيت غزير، يعني هواية بالشكل. هنا راح نسوي الصلصة. عندي هنا هيجي نص راس بصل صغير يعني، ودهن زيت تقريبا ملعقة، نحمسه شوية. بعدها أضيف تقريبا 3 فصوص ثوم مهروسة ونحمسها. هنا عندي ربع كوب كاتشب، هنا عندي تقريبا 3 ملاعق من دبس الرمان، وملعقة من معجون الطماطم، وملعقة من خل التفاح، عندنا هنا صوص الصويا نخليه ملعقتين، وإذا ماكو صوص الصويا عادي استغنوا عنه، بس هو يسوي بيها طعم، يسوي بيها نكهة طيبة. هنا نخلط هالمواد كلها، هنا نضيف ملح وفلفل أسود، وإذا عندكم الشطة بعد أفضل خلوها تصير أطيب. طبعا هاي الصلصة طعمها كلش طيب ويا الدجاج. شوفي لونها، وريحة الثوم طالعة كلش طيبة. هنا حنطفي عليها. هنا بعد ما قلينا الدجاج أول مرة راح نقليه مرة ثانية. نضيفها بعد ما قليناها المرة الثانية نخليها بالصلصة.
وهذا شكله النهائي. سويت وياه تمن رز، بس ملح وهيل خليت وياه. وهنا شكلها طبعا الصلصة كلش طيبة، والدجاج خلي أشوفكم إياه شلون مستوي من الداخل. شوفوا الداخل شلون مستوي، طعمها كلش طيب. أتمنى تسووها، وإذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وسووا لايك، وأشوفكم فيديو تاني إن شاء الله.